Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, s'il vous plaît, et 3D Max, on va créer une petite animation, un livre dans une page qui tourne. Voilà un exemple. Voilà. Voilà le livre. Voilà la page. Je fais une image qui tourne. On a fait presque deux parties. La partie livre et la partie page qui tourne. C'est bon. On commence. J'ouvre 3D s'il vous plaît. Alors, au départ, je vais prendre une boîte. Je trace une boîte. Voilà. Ok. Je peux changer la couleur si je veux. Voilà. C'est bon. Je peux même agrandir un petit peu. Attendez. Voilà. امشي بالي الليفر نقدر هنا نعطي 60 وزيد لي بغا ليميسيون 40 10 في الهوتور. نقسم سيلفو بلي لي سيغمون. نعطينا 1 لارجور 20. شو كيبان لكم كيتقسم هنا. شو هنا 10. C'est bon, 17 قسم بحال très bien. Après, لاخذت لو ليفر s'il vous plaît في دو بارتي. لاخذت لو ليفر بارتي هنا والبارتي اللي حدا. انا غنفيغ ان كوبي حيت كيكون نفس العبارة. ناخذ ان كوبي. غير المشكل كوبي s'il vous plaît كنا درنا الشيت. مي لا دوزيام كوبي اللي غادي ندير دابا هي هادي. سي الميغوار. شوفها ميغوار. هنا سي با ان كوبي. ان كوبي s'il vous plaît ما كيكونش عندهم واحد ارتباط واحد بيناتهم. مي ان انستونس سي كوا انستونس. داكشي اللي ابليكات في الاول اللي ابليكات في داك الكوبي يتابليكا اوتوماتيكمون. شونجيت لا كولور نيتشونجا لا كولور اي انسي دو سويت. انستونس. شوفها ناخذ انستونس ونبدا بحال ما راه كيتساخر. راه كيبان لكم. فوالا فوالا شتي حتى كيبانو ليا جوج. صافي ندير اوكي. ان اي غنبدا نسخرهم سيل فو بلي حتى كيبانو لاصقين مع بعضياتهم. شوف هنا هنا ما يبقاش ليسباس سيل فو بلي وما يكونش داخلين في بعضياتهم. جو زوم ان بتي بو. زومي مشى مزيانه. ميم ايسي فوالا. جو زوم ان بتي بو باش نشوف. زومي سيل فو بلي. تري بيان. هذا يكون واحد فوق واحد ما كيبانوش سيل فو بلي. تري مزيان. سي مازال باقي شويه ليسباس. شتو ها كيبان لك واحد شويه الفرقه. سي بون. فوالا سي بيان. Ça marche s'il vous plaît. D'accord. Je vais travailler s'il vous plaît. كلشي غادي نخدمو فاس. سي ميو فاس. Je vais agrandir face. Agrandir هادي. Voilà. هاهما لي دو كيبانو ليا. سي بيان. Après s'il vous plaît, je vais travailler sur le premier. هذا درنا une couper en instance. C'est pas couper s'il vous plaît. Couper en instance. خدمنا بها هادي وخدمنا بانستونس. رابلي غنخدم في هذا s'il vous plaît. غنسيليكسيوني نكليكي عليه وغنمشي ليست دو موديفيكاتور. ونمشي لشي حاجه سميتها اف دي دي بواط. اف دي دي بواط. شو سيل فو بلي داكشي اللي غتابليكا شي حاجه هنا غتبان اوتوماتيك. شتو اف دي دي بواط. غنطلع لو ليفر شي شويه منها. غنمشي اف دي بواط نكليكي هنا بليس بوين دو كونترول. نجي نسيليكسيوني هاد الوسطانيين هادو. شتو هادو شو تسيليكسيوني هادو اوتوماتيك. هادو تسيليكسيوني ونطلع من هنا سيل فو بلي. شوفي مونتي ان بتي بو. شوف سيل فو بلي. شوفوا لو ليفر مزيان. سي بيان. اش كيبقى لو ليفر ما كيكونش مقاد من هنا. شو ما كيكونش مقاد من هنا. غنعاود عاوتاني بوين دو كونترول. سيليكسيوني ثلاثه تحتانيين.
نديبلاسيهم شي شويه. فوالا جوج تحتانيين نديبلاسيهم شي شويه، بقات وحده لتحتانيه ونديبلاسيها شي شويه. شوف داكشي اللي تصاوب هنا تصاوب اوتوماتيكمون. سا سكو زابيل سيل بوبلي انستونس. رجع سيل بوبلي شوف لي زوتر فونيتر. هو نرجع لكريي. شوف هنا صوبنا نكبر لا فونيتر ديالي. فوالا شوف سيل بوبلي. سا سي نوتر ليفر. لا بروميير بارتي دو كرياسيون سي لا ليفر. اش كيبقى لينا سيل بوبلي هذيك لا باج qui tourne. On va créer une page ici qui va tourner. Ça, c'est notre deuxième partie. Après, pour la création de la page, je vais prendre un plan. Un plan. Je l'ai vu dessus. La vue dessus. Retracer un plan اللي قد هنا. فصلوا معاه. شوف s'il vous plaît. شوف. Voilà. فيريفي هيا. فوالا شدوها الورقه غادي نشدها ونهزها بحال ما هكا سيل بوبلي. نجي حتى لداك لو كوان بحال هكا ونهبط حتى لداك لو كوان. فوالا كتبان لي الورقه باقا شي شويه صغيره. شوف من هنا مازال نزيدو نمشي لموديفيي ندير اكونتري ان بتي بو لا لارجور. تبان لي تقادت. شوف بيان. حنا لا لارجون كنا عطينا في الاخر في ليفر 40. غير هنا نعطيك اكثر من اقل من 40 خير على قبل هذيك. نقدر نعطي 40 نديرو 40 هاي 40 سير باردون. سيليكسيون لو تري بيان سي بون. نفس الطريقه حيت الورقه خاصها تعود تبان من الفوق. نمشي موديفيي ليست دو موديفيكاتور اف دي دي بوات. فوالا بوان دو كونترول. ناخذ هاد الوسطانيين جو مونت ان بتي بو. شوف راه الورقه كتبان لكم. شوف فوالا تعود خارجه شي شويه على هادي سيل بوبلي باش كتبان ليا ميم إيسي. فوالا هاديك شي شويه الفوق. تري بيان ميم إيسي. سي بون شوف لو ليفر ديالي. تري بيان. هنا كريي نمشي شوف هنا ها الورقه مزيان. كيف كالغرس كيفاش هذيك الورقه elle va être tournée. Là c'est une animation. C'est une animation avec rotation. Le problème في la rotation s'il vous plaît هو من غتبغي تدور الورقه ما غدورش على هنا غدور على هنا. السونتر دو بيفوت هنا. السونتر دو بيفوت باش عاد كدور هي هادي. سي بون. votre centre de pivot c'est ici. وكنا درنا s'il vous plaît باش كنديرو السونتر دو بيفوت كنا كنمشيو إيغارشي هادي إيغارشي موديفي بيفوت سولمون. ها هو كيبان لكم هنا نديبلاسي نحطو هنا في السونتر. شوف كنتقاد بحال هو هذا السونتر. تري بيان راه كيبان لي كلشي مقاد شتي في السونتر ديال صافي. ورجع للكرياسيون مزيان. تري بيان. غنخدم في هادي سيل فوبلي. نخدم في هادي احسن. هادي نكبرها. ها هي انيماسيون. ملي كنبغيو نديرو انيماسيون كنديرو كلي اوتو زيرو كلي. نرجع ل 100 ديبلاسي حتى 100 كلي روتاسيون. هيا غندور الورقه ديالي. شوف الورقه كدور سيل فوبلي. شوف فوالا مزيان. البروبليم اللي غيبقى سيل فوبلي انا باقي مطفيتش هادشي هي الورقه. هادشي خاصو يكون طالع الفوق. هنا تكون الورقه بحال ما باش كنا درنا سيل فوبلي على هادي. هادي كنا كنمشي لموديفيي بوان دو كونترول نسيليكسيوني هاد الجوج ها هما. جو في مونتي
s'il vous plaît. كتبان لي الورقة باينة الفوق وصافي. تخيب شوف حبس جاريت لانيماسيون. شوف دابا الورقة كتبان لكم. شوفها شوف لا رجعت سيل فوبلي ايسي. الا رجعت هنا اوكي نخدم بهادي ندير jouer l'animation, voilà, شوف عمالة كيس كليا. دابا البروبليم سي البوبلي. شوف من كتبغي دور في هاد لافاس هي كتجي حتى لهادي وكتغبر ما كتبقاش تبان. ردوا البال سي البوبلي كومون جو في فيغ باش هاديك تبقى تبان. هادي l'animation غنمشي نكليكي ايسي بوطون droit على بيرسبكتيف. اوكي كونفيغوري حيت فاس كيبان وفاس ما كيبانش. كونفيغوري فوالا سي فورسي لي دو فاس. فورسي لي دو فاس باش تبان فاس 1 اي فاس 2. اوكي جوي لانيماسيون. شوها كيبقى سيل فوبلي باغ اكزومبل ندير ان ايماج سيليكسيونيها ونمشي نديرو شنو هي هادي ايديتور دو ماتيريال ولا لا توش ام. نمشي لديفيز باش ندير ايماج ديفيز وكناخد هادي اللي حداها سيل فوبلي بتي بوطون هكا. نقدر ناخدها من بيبليوتيك. شوف بغيت نجيبها شي ايماج من عندي نمشي ندير نوفو ندير بيت ماب ونقلب على ايماج من عندي. سينو بغيت ناخد ايماج من البيبليوتيك على حسب من البيبليوتيك كنكليك هنا كنمشي للبيبليوتيك ماتيريو هنا فوالا دي بتيت ايماج. جو بونطر نامبورت كيل ايماج سيل فوبلي. فوالا هيا ابليكي صا سي بون. شوف دابا سيل فوبلي لك تجوي لانيماسيون. شوف سي نوت ليفر. مزيان تري بيان. ابري جو اجوتي سيل فوبلي. شوف لانيماسيون اللي درنا دابا شفتوها. جو اجوتي ان بروتيكسيون اللي كتكون تحت لا ليفر. اوكي داكشي اللي كنصوب تحت. شوف اش غندير سيل فوبلي فيت اتونسيون. غادي نمشي هادي سميتها لي فورم. غنمشي ارك ان ارك وغنطراسي ان ارك. شوف غنمشي هنا نقطة هنا باردون فوالا شوف سا ستا ان ارك. خاصني نقادو سيل فوبلي. هادي نديبلاسي هنا باش يكون لاصق مع لو ليفر. نجي لهنا ها هو باردون ها هو ونهبطو حتى لتحت لو كوان. فوالا شفتو هنا كيبان ليا في لو كوان باش يبان سونطري. تري بيان سي بون. ابري باش نجر لاخك ديالي من هنا حتى لهنا كنردو اكسترودي باش كنردو 3 دي. كنمشي للموديفيكاتور اكسترودي غيبان لكم سو سيل فوبلي. من غنبدا نزيد في الكونتيتي. فوالا على حد قد لو ليفغ. تخيب هي اصلا لو ليفر كنا عطينا السين هنا. داك العبار اللي عطيت الاول انا ندير السين فوالا او ناقص السين. تخيب مزيان سي بيان تري بيان سيل فوبلي. شوف لانيماسيون. شوف هنا نكبر هادي نبان لكم اش درنا. شوف سيل فوبلي لانيماسيون ساتورن. تري بيان سي بيان. شوفوا لو ليفر من التحت. شو دابا شوف دورت لو ليفر من التحت اش درت. هادي لي صوب دابا هذا هو داك لاخك سي البروتيكسيون درنا ديال لو ليفر. فوالا
Voilà, s'il vous plaît. C'est bien. À la prochaine, Inch'Allah. Si vous avez des questions, s'il vous plaît, n'hésitez pas de les poser. Hein. Et merci.